طيب يا فضيلة الشيخ، هل تذكر لنا شيئا عن منهج الشيخ رحمه الله في الدعوة والإرشاد؟ هل تذكر لنا؟ نعم إن شاء الله أذكر لكم نبذة يسيرة عنه إن شاء الله. طبعا كان منهج الإمام في الدعوة والإرشاد كما ذكرنا سلفا، كان منهجه هو ملازمة الكتاب والسنة، يعني موافقة للكتاب والسنة، يعني كان لا يخرج منهجه في الدعوة والإرشاد والوعظ والأخلاق عن هذا الشيء، يعني الكتاب والسنة. وكما نعرف أن الأخلاق الحسنة والمكارم الحسنة والأعمال الحسنة هذه كلها تندرج تحت ماذا؟ تحت الكتاب والسنة. فسئل الشيخ أبو الحسن علي رضي الله عنه عن طريق الشيخ محي الدين عبد القادر رضي الله عنه، فقال: كان طريق التفويض والموافقة مع التبري من الحول والقوة، وتجريد التوحيد وتوحيد التفريد مع الحضور في موقف العبودية بسر قائم في مقام العبودية، لا بشيء ولا لشيء، وعبوديته صحيحة مستمدة من لحظة كمال الربوبية، فهو عبد سما عن مصاحبة التفرقة إلى مطالعة الجمع مع لزوم أحكام الشريعة. فأحكام الشريعة هذه تندرج تحت الكتاب والسنة. وأيضا قال الشيخ العارف أبا الحسن القرشي رضي الله عنه لرجل: لو رأيت الشيخ، أنا الآن يعني هذا الشيخ يصف الشيخ عبد القادر الجيلاني أو يصف عن منهجه، يصف عن طريقته في الدعوة والإرشاد، فهو يقول: لو رأيت الشيخ محي الدين عبد القادر رضي الله عنه لرأيت رجلا فاقت قوته في طريقه إلى ربه عز وجل قوى أهل الطرائق شدة ولزوما، كانت طريقته التوحيد وصفا وحكما وحالا، وتحقيقه الشرع ظاهرا وباطنا، ووصفه قلب فارغ وكون غائب، ومشاهدة رب حاضر بسريرة لا تتجاذبها الشكوك، وسر لا تتنازعه الأغيار، وقلب لا يفرقه التفات، فجعل الملكوت الأكبر من ورائه والملك الأعظم تحت قدمه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. كان الشيخ عبد القادر الجيلاني يتكلم على خواطر أهل المجلس ويوجههم بالكشف، وكان إذا قام فوق الكرسي يقوم الناس لجلالته، وإذا قال لهم اسكتوا سكتوا حتى لم يسمع لهم سوى أنفاسهم هيبة له، والكثير منه أيضا. الملازمة الكتاب والسنة، أنا قرأت قوله ويقول: كل حقيقة لا تشهد له الشريعة هي زندقة. صحيح. طر إلى الحق عز وجل بجناحي الكتاب والسنة. صحيح. ادخل عليه ويدك في يد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ترك العبادات المفروضة زندقة، وارتكاب المحظورات معصية. هذا هو ذكر خلاصة منهجه في هذا القول. الله أكبر. هذا أيضا قول الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه الذي ورد في كتاب من أعلام المسلمين للشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، الذي ذكره الشيخ ما شاء الله. جزاكم الله